السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم كاملين في اتم الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا كسكسو بالتفايه. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. ندوزو نشوفوا الطريقه ديال التحضير. هنا في الطنجره ديال الضغط درت واحد ربع كاس ديال الزيت، وغادي نحطوا اللحم. صافي عندي واحد البصله كبيره اللي قطعتها، وغادي نديروا العطريه. هنا غادي نشعلوا على البوطه، وغادي نزيدوا العطريه. غادي ندير واحد ضامه ديال الزعفران، كاينه نديروها ما كايناش ما ديروهاش، ماشي ضروريه. وغادي ندير الملحه، حتى هي غادي ندير معلقه كبيره عامره، حيت الكسكسو يعني مع كيكون فيه المرق كتير كنحاولوا اننا نديروا الملحه اللي غادي نحتاجوها. المهم انا هنا درت معلقه كبيره، تنعاود تشوفوا الا كان خاص كنزيدو. عندي هنا معلقه كبيره عامره ديال الزعفران البلدي، وغادي ندير معلقه معامراش ديال سكينجبير، وغادي ندير شويه ديال الابزار الابيض، وغادي ندير الابزار الكحل حتى هو غادي ندير منه معلقه صغيره، وغادي ندير العطريه ديال اللحم. ماشي ضروريه، اختياري اللي عندكم ديروها، ما كايناش ماشي مشكل. صافي عندي واحد جوج حبات ديال مطيشه اللي طحنتهم في الهاشوار. هنا عندي 4 البصلات اللي قطعتهم على هذا الشكل هذا، وكنديروا نفس العطريه اللي درناها في الكسكسو كنديروها في هذه البصله هذه. صافي وكناخذ واحد الكيلو ديال السميده الرقيقه، كندير معلقه صغيره عامره ديال الملحه، وكندير واحد شويه ديال الابزار باش كنسم به ديك السميده، وكندير الزيت اللي غادي نبسبس به هذاك السميده. صافي وكنحاولوا ندخلوا هذاك الزيت في هذيك السميده مزيان مزيان، ما كتبقى لينا حتى شي بلاصه ناشفه، يعني كله كيولي فيه الزيت. صافي ملي كندخل هذاك الزيت مزيان، كناخذ واحد الكاس كبير، كنعمرو بالماء، وكنكبوه على داك السميده حتى كتشرب كامله بالماء. صافي وكنخليوها كنغطيها وكنخليها واحد شويه بما تشرب هذاك الماء كامل. يعني كل واحد القياس ديال الماء اللي غادي يدير على حساب السميده اللي كتكون عندنا في القصريه. صافي هنا غادي نغطيها نخليها حتى تشرب ليا داك الماء مزيان. هنا ملي تشرب ليا داك الماء غادي نحلها كيف ما كتشوفوا، ما تتعجن ما حتى شي حاجه، يعني الطريقه راها ساهله. واخا تكوني اول مره غادا ديري كسكسو بهاد الطريقه راه غادي يجي ناجح معاك 100%. غير ما نكتروش الماء تاني، الا فوتنا الماء بزاف راه كتعجن لينا السميده، وخصوصا انا السميده اللي دايره راه رقيقه. صافي من بعد مني غادي نحل هذيك السميده غادي نديرو في الكسكاس، وغادي نديرو نديرو يفور التفويره الاولى. هنا كيف ما كتشوفوا نتوما السميده حبه على اختها، يعني ما معجنه ما حتى شي حاجه.
هنا ملي كطيب لينا البصلة كناخدو شوية من المرق ديال اللي كاين في الطنجرة ديال الدار، وكنزيد الزبيب اللي كنكون مرطباه، كنزيد واحد 4 معالق كبار ديال السكر، ساشي ديال زهرة البرتقال، وكنزيد معلقة كبيرة ديال القرفة، وكنزيد الزيت واحد شوية ومعلقة كبيرة ديال الزبدة، صافي وكنخليها كتعسل على خاطرها كل مرة كنبقاو نحركوها. هنا ملي كطلع لينا التفويرة الأولى، يعني ملي كيطلع لينا ديك التفويرة كنحسبوا واحد 20 دقيقة صافي، نحيدوه كنحلوه بحال هكا حتى كنبردوه واحد شوية، ومن بعد كنبداو نسقيوه بالما بارد. صافي حنا كنسقيوه وتنحلوه حتى نكملو الكسكسو كامل. يا اما ديري يدك بحال هكا ونحاولوا نستحملوا السخونيه، ما نحرقوش يدينا، اولا نعاونوا بشي معلقه. انا الاكثريه كندير الفوي، يعني الفوي كتكون محلوله من الجناب كتخلي لنا الكسكسو كيبقى محلول. صافي كنبقاو كل مره كنحلو كسكسو كنزيدو الماء، وحنا كنشوفوا واش السميده مازال باقي خاصها الماء ولا لا. ملي كنشوفوها صافي خدات القياس ديال الماء اللي كنحتاجو، صافي كنحبسو وكنبقى نحل بحال هكا حتى نبردو السميده مزيان. ملي كتبرد كنعاود نرجعها كتفور التفويره الثانيه، ونفس الطريقه كنديرها في التفويره الثالثه هي اللي كنقدم بها. كيف ما كتشوفوا السميده راها ما معجنه ما حتى شي حاجه، راه الحبه على اختها. انا راه اول مره كندير كسكسو في القصريه، راه كنديرو غير في دوك البول الكبير. صافي هنا كنبقى نحرك في البصله حتى كتعسل. ملي كندوزو بالمعلقه من الوسط كنلقاو بانها تشربت وما بقاش الماء وتعسلات، صافي كنطفيو عليها. هنا من بعد ما طاب لينا اللحم كنزيدو الزيتون، ماشي كيطيب يعني كيدخل فيه طياب، ما كيبقاش كيبقى لا واحد شويه غادي يطيب. كنزيد الزيتون وكنزيد خيزو وكنزيد القرعه. يعني الخيزو والقرعه على حساب القياس اللي كل واحد وكيبغي، كاين اللي كيبغي الخضره كثيره، كاين اللي كيبغيها قليله. انا هنا غادي ندير غير 4 طروفه ديال القرعه، ما غاديش نكثرها. صافي من بعد ملي كطيب كنحيدها كنديرها في الاير فراير، اولا نعسلوها غير في المقله. كندير عليها واحد المعلقه كبيره اولا 2 معالق ديال سكر سنيده، وكندير القرفه حتى هي كندير واحد المعلقه كنرشها من الفوق، وكندير الزبده. صافي كنديروا الزبده من الفوق معايا سخونه راه غادا تذوب. صافي وكندخلها حتى كتعسل لينا ديك القرعه مزيان مزيان. كاين اللي كيدير لها بهاد الطريقه، وكاين اللي يمعكها وكيديرها طريفات كيحطهم كيزوق بها. صافي هنايا من بعد ما درت التفويره الثالثه، هنا غادي نقدمو. نتوما كيف ما كتشوفوا راه جا ما معجن ما حتى شي حاجه، تيجي انت الحبه على اختها. صافي غادي نقادوه باش غادي نسكيوه. صافي نحاولوا نسقيو بالوسط بعدا هو الاولاني باش كيجينا الكسكسو كلهم مسقي بهذاك المرق، وكنحطوا اللحم الوسط. المهم الطريقه راه كل واحد فينا راه كيعرف كيفاش نديرو كسكسو، غير المشاركه وصافي. صافي ومن بعد غادي ملي نستف اللحم غادي ندير الفوق هذيك البصله اللي معسله، وغادي ندور بجناب بالقرعه وبخيزو وداك الحمص. صافي وكندير واحد شويه ديال اللوز اللي كنكون نقيته وقليته في الزيت.
صافي وكنقدموا الكسكسو ديالنا بهاد الطريقة هادي. كنتمنى أن الفيديو ديال اليوم ينال إعجابكم. إلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسونيش بلايك وباشتراك وتفعيل الجرس وتخليو لي واحد التعليق. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة.